السلام عليكم خاوتي، درك راني في شينجوكو طوكيو وراني نستنى في واحد من ال youtubers يعجبوني بزاف، عنده عفوية كبيرة، عنده روح المغامرة، وعنده خاصة marche arrière مكسر. واش راك باروش؟ لاباس شوية؟ واش بيك؟ هملت؟ هملت station، هملت. السلام عليكم المرايش، راكم لاباس بخير؟ معكم الروج لايف تي في ومعكم موندورو. Hello. الجابوني المذرح هذا، جابوني مش شينويه. شينجوكو هذه مشهورة بزاف بالمطاعم، معروفة بالمطاعم. شينجوكو هذه هايلة بزاف، خلوطه كبيرة معروفة بكل شينجوكو. شينجوكو بصح المطاعم هي الحاجة top فيها، وامورات اخرى، امورات اخرى انتم لا يجوز، كنتم صغار على روحكم، مازلتوا صغار، تبعوش الحوايج هذو فالسين. مطاعم oui. واش حاب تاكل؟ رانا في الجابون، واش حاجة ناكلوها؟ واش ناكلو؟ السوشي. Oui واش تعجبك miso soup ولا؟ احسن soupe عندي خير من الشوربة. كنهضر في الجابون. اضافه دونزي هذه. كنهضر في الجابون برك. هذا النوع من المطاعم تاع السوشي يعطوا لك 回転寿司، معناتها السوشي يعطي دور، تقدر تهز السوشي اللي حبيت من هنا، و les prix راهم مكتوبين هنا حسب لون الصحن، ولا sinon demander directement، تطلب مباشرة من المنيو هنا. هكذا درت الجواد، جواد هكذا درت، مسكين قريب مات. هذا قريب. ما شفت انسان يحط الوصابي في ال miso soup. على الهريسه ما تحطش في الشوربة، كيف كيف. ماروش واش بيك؟ كي ناكل الناس هذاك. كاش ما نلقاو بلاصة ترقد فيها. نروح نكريو هذوك اللوف في النهار. واش راك تاكل؟ يلا ما على بالي الزوصاي. المهم حوت. واش؟ راك c'est bon. راح نشوفوا la réaction تاعك. ماروش react to Japanese tea. شوية برك، حط شوية برك. شوية برك. بغيت ندوزي باش ما نرقدش. قلت لكم نحط لك مغرف كبيرة، خلطها وتولي ماشي مليحة. Do you have sugar? No sugar. You don't add sugar to Japanese tea. واش راك تشرب في الحنة يا حاج؟ والله عندي واحد انت هذيك شي حنة، شوف la couleur تاعو، والله الحنة. ما يهدرش خلاص. Welcome to Ninja Shinjuku. يا ودي هضر معنا بالانجليزي. We're going to guide you through our hidden ninja village. Please, please. Please wait here while we get ready. قال لك استنى. Japanese please. No English. No. الحبس نديري تغارت. وقاعد يسكاني على بالك. عرفني بلي ماشي japoniste. انا عارف. ويهضر معايا ب l'anglais. والله غير دار ليه تحيد لي دار. Thank you for waiting. Now, I will break the seal and open the door to take you into a hidden village. Win, Pio, To, Shi, Kai, Jin, Rex, Zai, Zen. Yeah! Yeah! Hello! Thank you! どうぞ。 شحال؟ ما عرف، روح برك، روح اصدم برك. No shoes. والله تخيل، والله ما لا. مقامرة. عندك شيء؟ والله ما على بالنا والله. قال لك ninja experience يا سيدي. ございます. كاين restaurant واش ديك؟ يمكن. ماذا بيا يكون restaurant. ございます. ما اشربوا الماء برك وخرج. نسقسيه ولا فوكنا؟ نقول له راك restaurant ولا؟ انا ماشي باغي. طيب. والله رانا داخلين على ما normalement restaurant مادام فيها الهاشي. ان شاء الله ما يكونش غالي برك يا عاد. Espero عندهم credit card. It's a lunch set. You also have courses as well. Maybe a lunch set is better, right? Grill by stone. Stone oven. رخيص شريك. Today's grilled by stone oven. Okay. تمام. If you need any help, please press this button Ah, okay. for service. Thank you. Bon، كنا نمشيو par hasard، كنا على الزهر نمشيو، جا programmينا البارح نروحو ناكلو في restaurant يسميو نينجا. ندورو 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 ندورو، دخلنا واحد restaurant باش تمشي واش مكتوب هكذا نينجا، دخلنا ما باش ما با بلي restaurant، بدنا magasin. لقينا روحنا في restaurant يسميو نينجا، ماش programmé خلاص. قالت لنا wait please، قلنا لها ايه. كانت لكم réservation؟ ما عندناش. Okay, wait. هو يقول لي نخرجوا تو ديريها برك، شوف واش كاين الساعه. شوف الناس اللي تعرف تخدم ال marketing، قال لك ادخل TripAdvisor وتحط لهم commentaire ويعطيك هديه. هذه كوكا كولا جابونيه. هذا الكانجي تقرا كوكا والكاتاكانا اللي بعدها كولا. هاي. أوه. 美味しい。 おいしい。 美味しい。 おいしい。 いいね。 يخدموا الحوت، يخدموا الحوت. اه oui. ما نكذبش عليك. اليابان، احسن حوت كليتوها في اليابان. هاي مليحة سيدي. ما تقولوش كيفاش. Ça fait plaisir. يبدع يبدع يبدعوا، هما ما كلاش ريكي عندهم ديانه، ثقافه، والله كيما نقول لك هما يبدع في الماكلة تاعو، يحب يخرج recette ما كانش كيفاش. Miso soupe ما تحكيش خلاص، بعد ما كان والو. Miso soupe واش فيها؟ الماء والبصل والميسو. ميسو. ميسو ما فيها والو، وفيها الورقة الحشيش هذاك، ما يقول لك حاجة ضربناها 10 ما تشبعش. صح. والله ما شبع وما ضركش، ماش كيما المراكي تاعنا هذا صاحبي ضربه تروح تعوم تغرق. ごちそうさまでした。 نينجا شينجوكو كان مصادفة مليحة، الماكلة هايلة، الحوت روعة، والإضافات هذيك ال pickles، ال miso soup، كلها حاجة من المستوى. ما نعرف شحال يعطيونا ال prix، قدر يضربونا ضربة على الراس، mais normalement في المنيو كانت مكتوبة شحال؟ 1600، 1400 ين. J'espère ما يزيدوناش في ال prix حق ال service. عدنا. مروش راهو stupefied parce que دركا تفرجنا magic show من عند واحد النينجا، ها عطانا الكارت نينجا سانجو comme souvenir. ما كناش نقدروا نصوروا العرض تاعو، عرض super mysterious، باه تتفرج لازم تجي النينجا شينجوكو. واش رايك؟ لا غير دوخني على بالك. حتى انا تبعت والو. تبعت ما حكمتش. ما راح. مهبول. فاش يديروا هذوك؟ فهمتي انا عطاني في يدي شتها الكارطه في يدي، بعد رجعت لي قزازه. وقاعد يقول لي it's gone، يتيه فينا باه نتبعوا la carte الاخرى، ما عرف ايش دار. واش رايك في ال ice cream؟ مليح. Ice cream تاع التاي الاخضر هذا ماتشا. ماتشا حاجة تي مشهور بزاف هنا، même la crème تاعهم يشتيو بزاف الذوق هذا. هذه ديتها في الجزائر، واحد ما عجباتو، ديت لهم ال gaufrette تاع الماتشا ما فيهاش جوجل. برا عيانه. ما عجبتني. من بعد جبت البقلاوه les Japonais كيف كيف، قلت لك حلوة ياسر. ثم كون ما صرفت الصوارد خير، ما كون ما جبت لا les Japonais لا les Algériens وهاني تروح. سلكي روحوا. روحوا حركوا. حركوا عنده في قهوة درك. عطانا cadeau، هاي الهدية تاعنا تاع TripAdvisor، ومعها هدية واحدة أخرى لأي client normalement. 手裏剣とあと何でしょう、هذا badge忍者キヨト忍者キヨト忍者キヨト、なんでだろう。 OK نروح نتحركوا. ايه ايه. What's up? Hey! Uh-huh. Yeah, that's what I'm talking about. شحال على 3 تاع العشية. Marouche Abdelkarim, oui, artiste, directeur, producteur, fantasticteur, youtubeur, influenceur. Inch'Allah. Hey, t'as oublié ça ou quoi? Moi, j'ai de l'Afrique. ما يقبلوش الصغار. أعزائي المشاهدين، معكم من عين المكان من الهبطة تاع هراجوكو. معي أخوي إلياس. Finally he's here. Yeah. Don't overthink things, baby, 'cause I know that you do. You've been a stranger lately, and I know that's not you. Easy come, easy go, no need to fight about it. Easy come, easy go, no stress, I'm good without it. Easy come, easy go, let's keep it fun and simple. 75 75 75 24番75番でお呼びします。左側でお待ちください。97番です。 For me gift. خلاص الرحلة تاعنا. وش رايك في هاراجوكو يا سيدي؟ هاراجوكو هرج كبير يا شيخ. والله لا هرج كبير كبير. وش اكثر حاجة عجبتك؟ ها؟ ضربنا les crêpes، صورنا، درنا كلش cute. كلش cute، ها؟ Surtout؟ Surtout؟ البنات cute هكذا، صغارات هكذا cute، اللبسه تاعهم عندهم واحد اللبسه هكذا كيفاش دايرة بيضاء، تلقى les couleurs قوس وقزح. واه دي ما غلطتيش فيها، هاراجوكو الدنيا كذا. هاراجوكو فيها الكاواي هذا. الكاواي كاواي كاواي كاواي. فيها هاي نظرة plus objective. باه معروفة هاراجوكو. معروفة ب les crêpes، fashion، كيما نقولوا souvenirs. وانا ما سقسيش اسئلة كيما هادو. جيب غير الاسئلة الصعاب. باه معروفة هاراجوكو. Normal تبدا به هو باش نهز باه تنقل عليه شوية. Les produits cosmétiques. Les produits cosmétiques. Oui. الدنيا. زعما مشيت في ال côté هذا تاع هاراجوكو، côté simple يعني مدينة كيما الناس. الطريق الأولى اللي تهبط عليها direct من la station. تلقى يعني la rue تاع shopping street. Shopping street فيها غير اللي عجبك، تعرف الالوان، الناس اللي لابسه اللبسه bizarre كيما قال لك هو، فاهم، bizarre unique، سماها كيما حبيت. وعندك les crêpes هذوما الحلويات. ولا عفسه ال bizarre هي juste à côté تلقى المعبد تاعهم. اه oui. Les natures وكلش. دنيا. دنيا. هضرنا عن المعابد، شوف هذاك اللي هذا وش هذا؟ حانوت. حانوت. Magasin، هذا كان معبد واحد يجي يدورها حانوت. ما مشاش الدين دوروها business، هذه فكرة مليحة يعني. اليوم رانا عشاء عند الجماعة les Algériens تاع طوكيو، راهم مخلطين من طوكيو، من صايداي، من الفوق، من الشمال، من الجنوب. ومروش ديما معايا. ديما معايا. ها هو كاين حبيبنا الياس عبدو بوقلعه. هذا الشيف تاعنا هذا. ها زرب رانا جوعنا يا صاحبي. عندك شحال من الغدا تقول لي رانا عشاك معروضين. من البارح. من البارح. جا بعثناك الوقت قلت باش préparer، ما حبيناش. انت تدخل واحد نص ساعة الليل. بصح اليوم دخلت بكري. انا ما على باليش، هاي راه جيب لنا زبدة راه. تعرضنا على عشان ما يطيب لا بيتزا، تمسخر بينا ولا كيفاش؟ في فراغ. ما كان لا بولعه لا والو. انتم تستناو في ابراهيم. هذا عظم الديناصور اللي لقيناه في جبل فوجي. اسمع شحال من شهر عنده، شحال من عام هذا عنده؟ هذا ذبحوه في 73. لازمك تشري واسمو، لازمك تشري راح ندير deux rounds. Self service صاحبي. والله يا مهدي باينة مليحة. الله استر بك. ما شكيتش منه، انا اللي علمته التمسخيره تاع نقول لي شكل. C'est un bon élève. وشي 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 هذا؟ نسيت هذه علمتها لك اليوم. وشي ما تهبنينا. وشي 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 ما قلتهاليش. انا حاكمك بالفيديو تقول وشي وشي. やまうちありがとうございます. واه خويا طاح له فين يا خويا. هذه وش هذه؟ おみやげ souvenir من سنداي. ありがとうございます. ايه يا خويا باه نهار خطره جاية تجينا direct لسنداي. والله يتهلاو فيك يا خويا. انا ضيف ما نغسلش.